ما تقلش عن ننتظر صار لنا ساعة. غير يجي عمك ابو العريف قابل نروح بطرقنا. ما اني متواعد مع هذا ابو الدراجة وطلع بيها عيوب هواية. كنت مقضيها مشي، شو وقتك واشتريت هاي الدراجة؟ شو اسوي؟ غير راح رجلي من المشي. من المشي لو قد ما تسحب في الدوام. المهم انت شيكتها قبل ما تشتريها؟ طبعا شيكتها. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا بعمي هلا. خو ما تاخرت عليكم؟ لا عيني لا. خو ما ضوجتكم؟ لا عيني لا. خو ما ضايقتكم؟ لا عيني لا. وبنعمة عينكم شبيكم متحملين علي؟ لا عمي لا، بس تعرف اياد شوية قلق لي الخطوبة وكذا. اي حقه حقه. نرجع على موضوعنا، زين انت شيكتها تعرف شكو ماكو بيها؟ ايه خويا، هو قال لي الشبنة طاقة، طلع المحرك تعبان. وهاي راح تعب قلبك. يا خويا ما تقول لي شو اسوي، هو قلبي راتها. كان قلت لي من البداية وشفت لك غيرها. لا خويا، لو هاي لو ما اريد. طاح حظك تظل بهاي العقلية. اقول لك انت فهمت لاخوك لو هسه جاي تحكي لي هاي الحكاية؟ عمي انا ما اريد اخذ نظيفة، تكلف هواي. هذا كمش ما ادري الزواج شنو. زين اللي وافق تاخذها يدري بيها طاقة شبنه؟ ايه يدري، شلون ما يدري. صدق من قال غلطة الشاطر بلف. زين انت شلون قبلتها على نفسك؟ عمي هي من تمشي بالشارع تاكل اكل للشارع يسمونه الحالوبه. مبروك صرنا يلا قلت اخويا. السلامة براسك عمي. دوس لها. وهسه شربنا القهوة وشربنا الشاي، هسه نفوت بالموضوع. حقيقة سألنا عن ابنكم، الحمد لله الناس مدحوا بيه، قالوا خوش ولد. واحنا هم سألنا عليكم بالمنطقة، ما شاء الله طلعت المنطقة تعرف بنتكم أكثر من عندكم. ايه خطية تساعد الناس هواية وبدون أي مقابل. والله هذول راح يخبلوني. بنتنا أنا آخذها بيدي وأوديها للدوام وأنا أرجعها بيدي. ايه عرفنا وعرفنا أنت بيدك توديها وتجيبها. غير نخاف عليها من هذا الوقت. إيه هسه هي البنت وينها؟ أخاف هم تطلع بالوظيفة. تصير البنت بس خلتك. نصيحة. سوسو يا سوسو. يما هو ياهو بيهم العريس. بنتي ثقلي ثقلي عيب. ايش غير فيك؟ اعرف ياهو منهم. ثقلي عيب. بس مبين تعبانة على نفسها. يتعب يلعب. هلو يعطيني مقالات الأخ. سلامة براسك. والحياة ما تستمر إذا ما يكون بها تعب وجهد. تريد ترتاح لازم تتعب أنت حتى تقدر تحقق الأشياء اللي تريدها بحياتك. عمي عمي ولك أنت تشملتك كل شيء. ولذلك مو بس أنا أتعب، بنتي تتعب وزوجتي أيضا تتعب وأنا أيضا أتعب. عيني وما عيني، لازم أنت ما ناوي تبطلها. لا لازم تستمر هي، وأنا أشجعها على هذا عملها. عيني وما عيني، ولك عمك طلع يفتخر بالحالوبة. غير احنا متفقين. بنتنا صار لها سنتين بعملها وكلش نفتخر بيها. لا هي اكيد راح تستمر بعملها وراح تكون بنص اهلها وكلنا راح نشجعها ونوقف وياها. دوغ خليه غادي يا سعيد، ولك هو منو طايح حظه غير اهلها. عمي قاعد تحكي على عمي، ترى دكتور ومخرج اجيال. هو انا هم صوتي، ليش هو اكو واحد صحيح يحكي وياه؟ زين انت عايش بقية متوقفه اذا هي حالوبه. أقول لك شنو حالوبة؟ شو يقصد بيها؟ والله شو بدري اقول لك عيني، انت شنو تقصد بالحالوبه؟ يعني شو بدريني غير نسير كم هو اللي قال لا لنا. انت قلت انا سمعتك انت تقول حالوبه، شنو هاي إيه، ما الحالوبه؟ هو وصل لنا وقال لنا. عمي احنا عم نحكي على الدراجة الحالوبه. يعني هذا الحكي بالسيارة كله كان على الدراجة. ايه عمي اكيد على الدراجة، قابل على شنو؟ يعني هذا الحكي بالسيارة كله طلع على الدراجة. لا يا ابني الجقمه. دين اللي يثقل بين اوراقه وشعره كبره بلا حلاقه. الراتب وينك بدول عينك ابو المخضر سد اسواق. الراتب وين الحصة وين طحن ينطوني بس الخالة وناقص زيت من جماله. ياهو يعيش بهاي الحالة الله يساعد ابو العمالة. الحصة وين اللي اشتغلوا وين لا تبليط ولا مجاري تنطر نغرق هاي اجباري. اغرق نايم وانا بداري ما حد يعرف هاي اخباري. اشتغلوا وين اريد حل حل حل.